بسم الله الرحمن الرحيم من قناة تصليح دراجات ترحب بكم. احنا النهارده معانا تركيب الاكس كويك ريز ممتاز جدا. الخامة جيدة. اول حاجة اهم حاجة قبل تركيب الرمان لازم ننظف مكان الاطباق، اي مثلا حاجات مثلا مش نظيفة بننظفها باي قطعة قماش او شدجاز. لازم يكون فيه نظافة جيدة، وبجيب مسة شحم كده على اطباق من الجنبين، عشان لما اجي احط البليه وحصل ضرر للبليه ولا اي حاجه او اتكسرت البليه تقدر تطلع معايا بكل سهوله. اول شيء احنا عندنا الاكس نوعيته جيده جدا جدا، وده مخصوص للعجله السباق. طبعا احنا العجل ده احنا بنحب نجيبه كل مميزات العجله. الرمان اللي في الاكس ده رقم 6000، في تجويفه جنب الاكس جنب الرمانه كده، دي مع ربط الصاموله الكونتر من ناحيتين. البليه دي بتتلم وبتخش في الايه التجويفه اللي ظاهر، هعمل عليها علامه كده، دي لازم تبقى تثبت عليها، اللي انا بشاور عليها بايدي دي بالظبط. وكمان مع الربط البليه بتكبس في المنطقه دي بالظبط. واول شيء احنا بنفك الاكس. نظام الاكس ده من نوعيات الممتازه جدا. بنفك الصاموله والسوسته والصاموله الكونتر والجلبه اللي بتركب عند ناحيه السيستيم، وكمان بنفك الصاموله الكونتر اللي احنا بنربطها على الرمان. احنا قلنا مقاس الرمان او رقم الرمان 6000 مخصوص للعجل السباق. في منه صيني. الصيني بيفرق فرق سرعات من الصيني من الياباني ومن الايطالي. الصيني يعني بتفرق، يعني في اللفه بتعمل 1000 لفه وبتقل مع حركه العجله، اما الياباني يعني 5000 لفه وبتقل تدريج قليل، اما الايطالي ب 10000 لفه فبتعيش فتره اطول. انا فكيت الناحيه الثانيه عشان البليه قفشه من الناحيه دي من عند اول كده، فانا قلت افك الناحيه الثانيه عشان ايه؟ عشان لما اجي الم الاثنين الصاموله الكونتر الاثنين مع بعض كده يلموا لي البليه على الاطباق، وتبقى ايه داخله في الاكس او في يبقى ايه بايته فيها. اول شيء انا بعدي الاكس كده، انا كده كده شحمت مكان الاطباق عشان يبقى ايه هو ده الصح. والناحيه الثانيه حطيت البليه، وانا بعد كده بجيب الصاموله الكونتر الاولانيه دي مهمه جدا جدا، فيها مكان ربط للصاموله. انا معايا مفتاح ظروف كده رفيع، عشان احاول ان انا ايه امسكها واربط الصاموله الاخرى بمفتاح 17 عشان يبقى مالك ان انا اربط عشو مع شوق الربط. انا بربطها كده على وبحملها على البليه، هي مخصوص جايه ان هي لازم تحمل على البليه عشان بتكبس لي على الاكس من جوه. انا بمسك بمفتاح الظروف الجزء ده وبجيب الصاموله ال 17 بتاعتها. الصاموله 17 دي من نوعيه الاكس نوعيته ممتازه جدا. واحلى حاجه في الصاموله دي يبقى السن بتاعها او من ناحيتين يبقى مشرشره، دي كانها يعني ايه يعني زي الورده او بتعشق مع الرباط. انا كده بحط الصاموله هحطها ولازم لما كده امسك رباط جيد جدا، اللي همسك الصاموله الخارجيه دي بمفتاح 17، والصاموله الاخرى اللي هي الصاموله الكونتر اللي من تحت دي همسك بمفتاح ظروف عشان يبقى ايه داخل فيها بالظبط. اما مفتاح مثلا عريض مش هيبقى ايه ثابت فيها. انا الجزء ده لازم اربطه اول شيء، وبخلي بنزي من من الماسوره او بتاع الاكس كده، وبقى طالع سنه كده عشان يبقى ايه يبقى مريحه على الفريم الخلفي. يبقى ايه يبقى ثابته فيها، يعني اما اجي احط الطاره السنتين دول تبقى ايه مريحه على ايه السنتين بتاع الفريم. انا كده لازم الرباط يكون جيد. باجي الناحيه الثانيه بحط الصاموله الاولانيه اللي هي الصاموله دي. لازم انا عشان اركب الرمان البلي ده ما ينفعش اركبه والسيستيم السباق موجود، لازم افك السيستيم عشان اقدر اركب رمان. لو هو اصلا مش رمان انا برص بلي عادي كده والسيستيم راكب وكل حاجه. اما بالذات كده انا بطمن كمان على الاطباق، بشوف الاطباق لو فيها ضرر فيها شرخ ولا اي حاجه هغيرها. انا الاطباق سليمه يبقى كده تمام. بس النظام ده تركيبه او البلي ده عشان اركبه لازم اركبه افك السيستيم. انا كده ربطت الصاموله كونتر، بجيب مفتاح الظروف احاول الم من فوق ومن تحت، انا ماسك من اسفل وبربط عشان اقدر الم البليه. البليه بتكبس في التجويفه اللي انا قلت لكم عليها في البدايه دي. لما بتكبس فيها ما بتعملش تبويشه او بوش بين الاكس، تمام؟ هي مخصوص جايه للجزء اللي عجل ايه السباق. انا كده ربطت وبربط جيد، وقبل ما اربط او احط الصاموله الثانيه اجرب لفه الايه العجله. لو لقيتها مثلا اللفه تقيله شويه اهوي سنه شعرايه.
فطبعا انا ايه لفيت العجله فلقيت العجله ماشيه 10 10. فدي كانت ايه هي ايه الضبط الصح. وبعد كده بجيب الجلبه، واول شيء بركب الجلبه كده اثبتها. الجزئيه دي بقى مهمه جدا جدا، لازم يكون الرباط فيها اقوى من الجهه الاخرى. ليه؟ افرض انا مع حركه العجله عملت بوش مثلا، او عايزه ايه فيها سنه بوش هزه كده، اجي اربط البوش ما ينفعش ان انا اربط من ناحيه الايه الجزئيه اللي هي اللي عند الايه السيستيم دي، تبقى غطسه بين السيستيم من جوه، وما اقدرش ان انا اربط من عندها او اهوي. فانا باجي للجهه الاخرى، يبقى دي مربوطه من الناحيه الثانيه، لازم دي تكون مربوطه جامد، الصاموله اللي هي على الكادر او الفريم، وبهوي وبعمل البوش اللي انا عايز، مثلا عايز اقفل على الرمان، عايز اهوي. بعد كده بربط الصاموله الكونتر مع زي ما احنا ربطنا عشو مع عشو كده. فاحنا قلنا دي انا بربطها جامد عشان دي ما باجيش جنبها خالص. انا كده لازم التثبيته تبقى قويه جدا. وده نظام تركيب الاكس كويك ريز، ده ممتاز جدا وسهل جدا. في نظام كويك ريز بيركب نظام البليه بدون الطبق، يعني ما فيش طبق، او الطبق ساعات اوقات يبقى فيه اطباق غاطسه وهي تركب على نص الايه السره كده، او بتكبس على السره كلها. الرقم اعلى يعني هيبقى 6200، هيبقى مع السره بالظبط. اما دي 6000 بالظبط، بتيجي على قد داخل الطبق بالظبط. ده الاكس او اللي هو اللي احنا المهم جدا في تركيب تقفيل العجله. انا بعديه ومعاها سوسته، السوسته تبقى من هنا ومن هنا، والورده دي بتساعد مع قفله الاكره عليها، تبقى ايه جيده جدا. الاكس ده عامل جيد ممتاز. وانا بعد كده بعدي الاكس كده داخل الاكس اللي هو السباق، وبعد ما بعديه كده بركب له السوسته بتاعته من جهه اليمين والشمال وبثبتها. احنا الاكس هو احنا السوسته بتركب الرفيعه من جوه ناحيه الفريم، والعريضه من ايه من الخارج. احنا كده بنركب الاكس، وبعد كده بنركب تاني. والصاموله دي اللي احنا اللي تبقى سهله مع الربط، ان انا امسكها بايدي كده واربط او الفها، بعد كده اقفل من الناحيه الثانيه من الاكره. فطبعا ده من النوعيه الممتازه جدا جدا، تركيب الاكس للعجله السباق. ودي من الحلقات المهمه جدا جدا، واتمنى تعجبكم من قناه تصليح درجات. واحنا عندنا الجديد ان شاء الله في الايام القادمه، هنعمل لكم الجديد. شوف حركه الاكس ماشي ازاي. حركه انا كده لما اجي اقفل لازم اقفل الضغطه تكون تقيله، ما خلاش خفيفه، عشان لو خليتها خفيفه مع حركه العجله ما انا مش عايز ان هي تفك، ان انا عايز يبقى مربوطه او مقفوله رباط جيد، بس مش رباط يعني يبقى شديد قوي ان ممكن الاكس يتكسر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.